السلام عليكم، j'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ومعلومه جديدة كيف العاده. هاد la vidéo درتو خصيصا الناس اللي غادي يدفعوا فيزا سياحة لفرنسا، وبزاف منكم اللي يسولوني كيفاش نعمروا استماره طلب تاشيرة سياحية لدولة فرنسا. فالاخوان غادي تتبعوا معايا la vidéo من الاول حتى الاخر باش تعرف كيفاش تعمر ال formulaire او استمارة طلب التأشيرة بوحدك بلا ما تستعين بشي واحد. ما عليك الا تبع الفيديو من الاول حتى الاخر، ولا كان شي تساؤل خليوه لي في les commentaires. ما تنساوش واحد j'aime لهاد la vidéo وواحد abonné معاك الا كنتي مازال ما درتيها. فاول site اخوان غادي نحتاجو وغادي تمشي visa France visa France visa. انا نخلي لكم ال lien ديال ال site تحت la vidéo. وهذا ال site الاخوان اول حاجة كنديرو كنكريو compte، كنديرو انشاء حساب على هذا الموقع هذا. هنا غادي نديرو طلب فيزا، هنا طلب فيزا. واخا بالنسبة لي انا déjà عندي compte، بالنسبة لكم اجي هنا دير créer un compte يعني انشاء حساب. هنا دير الكنية، السمية، l'adresse mail ديالك غتولي تكونفيرميها هنايا، وال mot de passe تعاود تكونفيرميه هنايا، وغدير هاد الحروف اللي عاطينك وغدير créer un compte. من مورا غادي يصيفطوا لك واحد ال lien في الايميل ديالك ديك الساعة باش تفاليدي ال compte ديالك. فانا الاخوان déjà عندي compte، صراحة انا نسيت عليه، واخا نديرو mot de passe oublié. دابا قال لك هنا راه صيفطولك، هي هادي ديال انا نديرو mot de passe ديالنا. Envoyer mot de passe minimum. واخا فهنا غادي نجيو نديرو نعمرو la demande ديالنا. هنا nationalité غادي نديرو marocain، واخا بلاصة الدولة اللي ساكن فيها Maroc. هنا بالنسبة للإخوان حنا نديرو فيزا السياحة كتكون لمدة قصيرة. هنا غادي نجيو هنايا بالنسبة فين غادي déposer ال dossier ديالك، يعني شنو المدينة اللي تابع ليها. بحال هنا غادي ندير هنا الرباط، هنايا تختار هاد فرونس، هنايا passeport، هنايا غادي دير النمرة ديال ال passeport ديالك. المهم انا ندير هاد Maroc. هنا امتى خديتي ال passeport؟ مثلا خديتو في 2024 شهر 5 9، غادي يوفو عليا مثلا داكشي كلشي. راه الاخوان راه كاينه في ال passeport، هاد امتى غادي يسالي ليك وامتى خديتي راه كاينه تحت ال passeport. شنو الهدف من السفر ديالي؟ هي السياحة. انا نديرو voilà vérifier، نجيو هنايا suivant oui. واخا هنايا واش مرا ولا راجل، هنايا واش célibataire ولا مزوج ولا divorcé. هنا الكنية ديالي، هنايا السمية، la date de naissance امتى تزاديتي، هنا فين تزاديتي، هنايا البلاد اللي تزاديتي فيها Maroc. هنا Numéro la carte مثلا نديرو Maroc 1 2 3. Yes, nationalité marocaine. وهنا l'adresse ديال فين ساكن، donc la carte nationale. هنا المدينة إليكترا، هنا البلاد Maroc، هنا numéro التليفون. المهم انا غادي ندير اي نمرة، سمحولي. غادي ندير اي نمرة 06. هنا l'adresse mail ديالي 3@gmail.com. Voilà، هادشي كامل خليه non. هنا l'activité ديالك، يعني شنو الخدمة ديالك. راه كاين هنا بزاف، يعني مثلا واش فلاح ولا، المهم ديك الساعة تشوف على حساب الخدمة ديالك. ملي كتختار مثلا الخدمة ديالك كيعطيك ال secteur اللي خدام فيه، السمية ديال الشركة مثلا اللي خدام فيها، او مثلا خدام مع الدولة راه غادي دير لهم شمن وزارة خدام فيها، واش التعليم واش الصحة. يعني هنا l'adresse ديالها، المدينة، وهنا ال numéro ديال التليفون ديالهم و l'adresse ديالهم. انا هنا باش ما نطولش عليكم غادي ندير انني ما خدامش، voilà، باش ما يعطيوني نعمر والو. هنايا suivant، هنا امتى غادي تمشي، مثلا نديرو انني باغي نسافر في شهر 1، نديرو هنا 2025 شهر 1 فيه 2، وغادي نجي بحالي نهار شهر 1 فيه 2، نديرو 10 باش يعطينا 9 ايام. هنايا ديرو entrée multi، le nombre de séjours en France pour l'année. مثلا نديرو انني باغي نريح، باغي 30 يوم. هنايا غادي نجيو نختارو ديما السياحة suivant. هنا كيقول لك يعني فين غادي تسكن، واش invité ك شي واحد. لا كانت l'invitation راه كيدير les informations ديال السيد اللي م invité ك. الا كان اوتيل غادي نجيو هنايا ديرو لوطيل. هنا كتعمر السمية ديال l'hôtel، l'adresse، المدينة، النمرة ديال l'hôtel، l'adresse ديالو. مثلا انا غادي نوريكم مثال، نمشي ل Booking، voilà site ديال Booking، ندير باغي، مثلا باغي ال départ قلنا 2، وغنجيو نهار 10 ان شاء الله. نختار مثلا هاد هذا غالي بزاف، نختارو هذا باش تسهلوا عليكم الامور. ها هو السمية ديال لوطيل، غنكوبيها نجي لهنايا ندير coller، ياك l'adresse ديالو ها هي نجي لهنايا ندير coller نا باغي ال numéro التليفون، غنمشي لهنا ندير contact voilà، ها هي النمرة ديالو. Voilà هنا الايميل عاوتاني نفس الشيء النمرة، انا غادي ندير الايميل ديالي. هادشي كامل باش ما نطولش عليكم الاخوان. Voilà هنايا كاين لك يعني المصروف ديالك ديال هاد ال voyage هذا، غندير انني نصرف انا. Voilà هنا غندير carte crédit فهمتي، عندي carte guichet ديالي هي اللي نصرف بها. هنا جاهم سميت لوطيل طويل. Suivant هي هادي. هنا صافي، هنا كي المهم هنا بغيتي تخلي يعني télécharger provisoire الا كان شي غلط تصلحو. ها هي كتشوف provisoire، الا كان شي غلط كترجع تصلحو. valider les informations كامل اللي درتي صحاح. غتجي هنا تبارك الله هادي ودير suivant، oui صافي. غتمشي للايميل ديالك، كيصيفطوها لك الاخوان في الايميل ديالك، ولا بغيناها نديرو suivant. Voilà هي هادي la formulaire ديالنا. هنايا كتكون ساليتي la formulaire، يعني راه ساهله الاخوان، كتيريها احسن تيروها couleur باش تجي واضحة، يجي داكشي زوين وانتك صافي. هادشي بالنسبة la formulaire ديال فرنسا للطلب، الناس اللي باغيين يطلبوا فيزا سياحة لدولة فرنسا. كنتمنى الاخوان نكون فدتكم بشي حاجة وما نكونش طولت عليكم في هاد la vidéo. تسناونا في فيديو جديد ومعلومه جديدة كيف العادة. ما تنساش واحد abonné، واحد like هاد la vidéo، واللي احتاج شي حاجة يسولني في ال commentaire غادي نجاوبو. تهلاو ليا فراسكم ونتلاقاو في فيديو جديد.